شحال وحده تكون محتاجه ولا كذا تقول لي ما كرهتش انا حنا ناخذ المنتجات ديالك ولكن ما عنديش الجهد. اليوم غادي ندير لكم تكسير الاسعار، ماشي ال promo. ال promo لا، هذه تكسير الاسعار، هذه قل من ثمن ديال البرومو. يعني ال pack كامل وفيه 5 ديال المنتجات، كاع داكشي اللي غادي تحتاجي كاين فيه 5 ديال المنتجات. فيه ال gel nettoyant، فيه الماسك اللي كيحيد لك التصبغات، فيه l'écran solaire واللي ضروري يكون في اي pack، ما تديوش على هاد l'écran هكا فيه غير النص ديالي. فيه ال gommage اللي ضروري يكون في اي pack، وفيه كذلك كريم بحمض الهيالورونيك اللي مزيان للتجاعيد، وحمض اللاكتيك اللي مزيان للتقشير التصبغات، كيدير تقشير البشرة. المهم غادي نشرح لكم بالتفصيل. والبنات خلاص اللي déjà كياخذوا المنتجات ديالي، انا غادي نخلي لكم الاراء ديالهم هنايا. بالنسبة للبنات اللي ردوا عليا، حيت راه ماشي كلشي كيرد عليا بالاراء، كاينين اللي كياخذوهم كيعجبوهم وكيسكتوا، كاينين اللي كياخذوهم وكيردوا عليا في الواتساب. غادي نخلي لكم الاراء ديالهم. البنات هذا ال pack كامل وفيه 5 ديال les produits، راه فيه كاع داكشي اللي غادي تحتاجي. اش كتحتاج البشرة؟ كتحتاج un gel nettoyant، هذا بعدا راه غزال، راه ب l'acide salicylique، ب le charbon actif، ب l'acide hyaluronique، ب la vitamine E، فيه مكونات اللي مزيانين بزاف بالنسبة للبشره، حتى الحبوب كيمنعهم. يعني اش كتحتاج البشرة؟ كتحتاج شي منظف اللي يكون عميق، كينظف البشرة بشكل عميق ويكون ما كينشفش. هذا راه ما فيهش sulfate، يعني ملي كتنقي به البشرة ديالك راه ما غاديش ينشف لك وجهك. ضروري l'écran solaire، ما تقوليش لي انا بغيتي تنقي البشرة ديالك والبشره ديالك تكون مزيانه بلا écran solaire. ضروري الماسك، ما يمكنش تحيد التصبغات وداكشي اللي خلات لك الشمس والاثار ديال الحبوب بدون ماسك، ما تقوليش لي ما يمكنش. وكذلك gommage مرة في الاسبوع على الاقل، ضروري تقومي ديري vidange للبشره ديالك، بحال تنظيف عميق للبشره ديالك بال gommage، والمسامات كيتنقاو مزيان. ضروري يكون عندك كريم كيرطب en même temps كيوقي من التجاعيد، و en même temps يكون كيخدم على البشرة في الليل وكيدير ليها تقشير. يعني كاع هادشي كامل متكامل، ما تحتاجي تشري حتى شي حاجة اخرى من على برا. والثمن البنات، الثمن فقط 280 درهم. راه كنت دايرة 287 درهم، شنو تنقول مع راسي ديك 7 دراهم لاش حيدت حتى ديك 7 دراهم، نخلي لكم باش غتاخذوا جلابات العيد. لكن راه الثمن ديالهم، هاد تكسير الاسعار غادي يبقى فقط مده يوم فقط، حيت البنات راه مهرسه فيه صراحة، داكشي ما نقدرش نطول فيه، مهرسه فيه بزاف لانه الثمن هابط بزاف وبايعه بخسارة، ما ربحاش وبايعه بخسارة، ماشي حتى غير ما ربحاش. donc البنات راه الا نقص ثمن التوصيل، شركة التوصيل، ونقص ثمن l'emballage، ثمن ال ticket، ثمن المواد باش خدامه، والمواد باش كنخدم ماشي شي مواد رخاص غاليين، و l'emballage راه لقيت راسي الحسبة خارجه فالص، ماشي هي هذيك. داكشي علاش غادي نخلي البرومو غير هذا تكسير الاسعار، غادي يبقى تدقيق الاسعار، هذا راه ماشي تكسير الاسعار، غادي يبقى فقط يوم واحد، ومن بعد البرومو راه غتبقى طيلة هذا الاسبوع، يعني حتى الليلة الاخرى د العيد غتبقى البرومو، غيبقى ال pack بثمن ديال 350 درهم والتوصيل بالمجان. دابا اللي كوموندات اليوم ابتداء من دابا حتى الغدا في الليل في نفس هذه الوقيته راه غادي تاخذوا بثمن 280 درهم فقط، وطبعا التوصيل بالمجان يوصلها حتى البلاصة فين كاينه. والخلاص راه دائما انا حتى كيتوصلوا الناس بال commande ديالهم عاد كيخلصوها، يعني حتى يجيبها لك ال livreur وتاخديها عاد تخلصي. وراه موصيه شركات التوصيل انهم اي واحد بغى يقلب، يعني بالنسبة للبنات اللي اول مرة ما غاديش يثيقوا وكذا، اختي ثقوا ولا كاع لا ثقة راه غير 280 درهم موصيهم باش انهم يخليو les clients يقلبوا الا بغاو يقلبوا، غير شرط انهم ما يحلوش ال produit، حيت ال produit حليتيه ما يمكنش نبيعهم انا لوحده اخرى. صافي. المهم البنات ال pack راه صالح للكلف، اثار الحبوب، تصبغات، التجاعيد اللي تتكون بحرا باديه ماشي دوك العميقة، الترطيب كيعطي ترطيب من اول استعمال، المسامات الواسعة efficace بالنسبة للمسامات الواسعة. البنات اللي تبعوه لاحظوا فرق بزاف في وجههم بالنسبة للمسامات الواسعة. الا درتي تنظيف عميق للبشره ديالك عند شي صالون وبقيتي كتغسلي بهذا الجل هذا وكديري هذا ال pack هذا، كيبقى البشرة ديالك ديما نقية، ما كيكونوش عندك دوك الرؤوس السوداء والبيضاء، كيمنع التكون ديالهم. surtout هذا حيت فيه دوك عندك هذا حتى هذا فيه ديك المادة، فيه مواد اللي ما كيخليوش دوك الرؤوس السوداء والبيضاء يتكونوا في البشرة. Donc البنات، اي وحده بغات ال pack تواصل مع الاخت فوزيه، غادي نخلي لكم رقم الواتساب ديالها هنا. حاولوا تواصلوا معها عبر الواتساب، غادي يكون افضل باش هكا، حيت كيكون الزحام فاش كندير تكسير الاسعار ولا برومو. صراحة تكسير الاسعار ما عمري في حياتي درتو، اول مرة درتو هي هذه. ديما كندير غير برومو، تيكون الثمن ديال البرومو 350 درهم فقط. دابا تكسير الاسعار 280 درهم ال pack كاملو، وغيوصلكم يعني بلا ما تخلصوا ثمن التوصيل. يعني حاجة اللي هي مزيانه، وتنظن انه اي وحده غادي عندها امكانية انها تاخذ بهذا الثمن. راه كتمشي غير لل parapharmacie كتاخدي écran ب 200 درهم، هي écran ب 200 درهم، gel nettoyant 200 والصرف. انا دايرة لك pack كامل فيه كاع داكشي اللي غادي تحتاجيه ب 280 درهم. استغلي الفرصة وخذيه. والبنات اللي كياخذوا، حاولوا عافاكم تبقاو تردوا عليا بالاراء ديالكم، حيت راه ماشي كلكم كتردوا عليا بالاراء ديالكم، قليل بزاف اللي خدات، سواء كان راي زوين او لا، راه كنتقبلوا جميع الاراء. ردوا علينا حيت هذوك الاراء تنحتاجوهم، ومرحبا بكم.